شبابيه جدا، يكون في اسمه انه بلان بتاعهم باللغته اللي هو هنا برضه انه منه تغييرات في بعض الاشياء قادمين باللغه العربيه زي ما انتم شايفين، تغييرات في جدول اوقات انطلاق الحافلات، ينطلق القط كله كده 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 الى ما الاخر كويس. وهنا قادمين هنا كمان بالانجليزي كويس، تايم تابل تشينج وكده يعني انت معي. انا اللغه دي ما اعرف قاعد شنو، لكن ما اظن اكون لاين، لكن برضه لغه ثانيه شكله كده النرويجي، ولا المهم من الدول الاسكندنافيه دي احد اللغات. حاجه عجباني جدا، حاجه تحفه تمام. فكده يعني مدينه جميله جدا، واذا كان كمجوتو السويد ممكن الواحد يزورها. يعني احنا لاحظ اليوم اللي لو مشينا الموزيوم، هنمشي الموزيوم في الايام الجايه، واحنا اختف لهم برضو بعض المقاطع، بس هنسجل لهم برضو اللي هو فيديو جميل كده صغير زي كده حلوين، ونشوفكم في الايام الجايه. وشكرا جزيلا، دي كانت حاجه صغيرونة. ملاحظه كان احنا ماشيين نتفسح مع اصحابي كويس، والمهم كده في واحد انتم لكم تاني. والحوزة بسيطة جدا جدا. الأجبني في البلد دي تاني إنه يعني أنا الحاجة دي عاملة لي بالمناسبة مشكلة في ألمانيا، بأنه الباركينج داخل البيوت أنت معي. في السويد هنا بتختلف، يعني هناك في ألمانيا السويد إنه الباركينج داخل البيت يعني يقرع، إنه الناس واحد لو جاي ماشي شغل او حاجه زي ده بكون بعمل لك وجع راس، بعمل لك شفتة، يقومك من النوم، يضرب لك ما عارف بوري وما شابه ذلك كويس. والمهم الحركه بتاعت السياره ده بتقومك من النوم يعني تمام. لكن هنا ده لو انتم شايفين الباركنج كله برا، يعني ما في سياره بتمشي الاحياء جوا او المدينه جوا، الباركنج كله برا، تخلي سيارتك هنا ده وتمشي هناك، يعني كل شيء هنا ده قاعد كويس. لكن هناك كمان ساكنين الناس، وهنا ساكنات السيارات زي ما قالوا الجماعة كويس. فدي حاجة جميلة جدا، وحتى ال الاستاديون زي ما سمعتوا شو سمعنا له برضه هو برا يعني ما يجوا هناك. فدي حاجة جميلة جدا يعني جاي. فا الأجواء طبعا جو فارد نفسه، احنا حنصور لهم فيديوهات كثيرة جدا جدا. انتوا بس اتوا اخوكم يا جماعة، محتاج لكم وكده يعني انتوا عارفين، محتاج لكم في الدعم يا جماعة، تمشي وتتظبط وكده يعني انتوا معي. حاجه لو ما عجبتكم اكتبوا لي تحت او كويس، ان حاجه دي ما جاب حقها، واكتبوا لي افكاركم برضو ان انا نعمل لكم شنو، نجيب لكم حاجه ظابطه زي شنو وما شابه ذلك انتوا معي. المهم انا بحبكم، بتكسر لكم حته حته كركك كركك.